السلام عليكم. معكم حلوان محمد من خاركوف شمال شرق أوكرانيا. والله بعد أن هذا الوباء يبعدوا عن جميع المسلمين والعرب والمغاربة إن شاء الله، والعالم كامل. والله يرحم الناس اللي في المغرب اللي ماتوا، والله يشافي الناس المرضى. اليوم بغيت نهضر على واحد الموضوع اللي ما عمري هضرت عليه، هو على كرة القدم. هاد السيمانة هادي دازو واحد جوج ماتشات في شامبيونز ليغ ديال إفريقيا، وبغيتكم بارطاجي وديروا لايك وجيم لهاد الفيديو هذا لأنه مهم جدا. غنوريكم الخبايا ديال الكرة المغربية، لأن الناس في المغرب راه بزاف اللي ما كيعرفوش الخبايا الكرة المغربية. لعبة الوداد حنا كنلعبوا على درابو واحد. ملي كتلعب شامبيونز ليغ ولا الاتحاد الافريقي درابو واحد. لعبوا الوداد السبت والرجاء نهار الاحد. هنا اللي بغيت نعرف انايا علاش المصريين كيتحدوا بيناتهم. الصحافه ما كنخلي علينا الجمهور. كاين الجمهور اللي كيكون ما كيعرفش الكره، كاين اللي كيبقى يشد شي في شي وصافي. ولكن بالنسبه لنا تنهضر على الصحافه ورؤساء الجامعات، رئيس الاتحاد المصري، وحنا عندنا رئيس الجامعه ناعس والله الا ناعس، وعندنا واحد الصحافه مريقيه، وواحد رئيس هذاك ديال الشباب محمدي هذا كيتمنى هذاك النصاب اللي كان عنده سوابق قديمه، كان في سويسرا عايش، مشى لعند الزمالك ضد. باش تعرف هنا هذاك جا وقت البصري، وقسم بالله تيجلس وحق الله العظيم كون جا في وقت البصري واخا يكون كيما كان النوع ديالو والله تيعذبوا البصري. ولكن جا في هذا الوقت هادي باك صاحبي ما كاين حتى شي حاجه. الله يرحم البصري اللي كان بحال هاد الناس هادو. مشى كان عند الزمالك، دخل عندهم الوطيل، رحب بهم، عاوتاني لاغد ليه نهار الاثنين مشى عندهم عاوتاني. هذاك رئيس هذاك الصفار، هذاك المجرم، هذاك اللي غيدخل دابا الانتخابات. وانا كنطلب جميع الرجاويين اللي كاين بزاف في المغرب وجميع الناس بلا رجاويين، هذاك السيد تيحارب الكره المغربيه. كتشوفوا هو ورئيس الجامعه كيحاربوا الكره المغربيه كيحاربوا الكره المغربيه. وكاين واحد الصحافه. المهم هاد الناس اللي دخلوا الانتخابات، راه الانتخابات قريبه، بحال هاد ايتمنى ما خصوش في المحمديه. كاين الرجاويين 90% في المحمديه، و10 و5 في الاتحاد، 6 في الاتحاد، 4 في المحمد، 4% شباب المحمديه. الاتحاد المحمدي احسن منهم سميتو. هذا رئيس ايتمنى. كنبغي الرجاويين خصوصا بهذا الفيديو هذا الحزب اللي يكون فيه ما كاينش. وكنطلب انا كنتمنى اللي كيصوتوا لهذه ما هذا بحال هذا يتمنى هذا يتحارب في الانتخابات هو ورئيس الجامعه القجع. لان رئيس الجامعه واخد زطاطه. انتم نقولها لكم من هنا، هذا باغي ياخذ واحد المنصب في الكاف، لان مصر كاينه فيها الكاف، وما كيدافعش على الكره المغربيه، كيدافع على فرقته بركان. غنقول لكم انا من هنا الفرقه اللي كينتمي من هذا بركان ما كيدافعش على الكره المغربيه. كاع هذاك التمثيل وداك الزواقات راه ما كاينش، راه ما كيدافعش. هذاك القجع راه ما كيدافعش على الكره المغربيه. نقولها لكم. وكاين شي صحافه كيدخلوا كيوريهم الطريقه ديال اللعب ديال الرجاء ولا الوداد، تيبقى يقول لهم شنو تدفوا عند الوداد هذه تدفوا. هادو صحافه مغربيه باش ياخذوا، حيت كتعرفوا المصريين فاش ما بغيتيهم في الخواط، في المعقول، في كل شيء، وكيتحدوا بيناتهم. الاتحاد المصري الا مشيتي درتي لهم كيبقاو اشو التوانسه. والله الا التوانسه وتقاتلوا معاهم العام اللي فات وداو ليهم كل شيء. والله الا كنحيي الاتحاد التونسي داير وعنده تيعرف القوانين وكيعرف الخواط وكيعرف كل شيء. حنا رئيس الجامعه غادي مع الكاف وغادي مع المصريين. باش نقول لكم انا هنا باش تعرفوا انا واخا تنتمي للمفارق ديالي راه كتعرفوه، ولكن كنمشي مع الحق. والعالم المغاربه كلشي والوداديين. كنشكر عادل الودادي اللي كيدير واحد القناه، عادل الودادي من كندا، اللي قال الحق. وتصنتوا لعادل الودادي وتصنتوا لي انا وتشوفوا الحق واش كاين ولا لا. لان ها انتم كتشوفوا الرجاء الحكم ديال باش انت عندك مقعد في هذه وكتجيب المصريين رئيس الجامعه المغربيه باش انت تساند فريق الرجاء وتساند الوداد. مازال الوداد نقولوا حنا لعبات كانوا ناقصين، ما كانش في الانهار ديالهم. اما الرجاء تظلموا بزاف. العالم كامل اصاحبي. انا وليت اشرطه هنا في اوكرانيا، الناس تفرجوا معايا، الناس اوكرانيين قال لك واش هادو من جايدو، واش هادو ما كيحملوش. هما نيت هادو الكحل. سبحان الله الاوكرانيين ما كيحملوش الكحل. بقى يقول لي بنادم لا فرق بين هذا، ما كيحملوش كحل. وحق الله قال لي هذوك. وانا الناس تفرجوا معايا قالوا لي هذوك الكحل راه خايبين، راه ما كيبغيوش من قلبهم خايبين. وقسم بالله العظيم بهذه الكلمه قالوها لي الاوكرانيين. وشوف رئيس الجامعه كاين انت باش تعرف ضربه جزاء وجوج واضحين وثلاثه ديال الانذارات والبيت خطا.
هذاك راه هو طالع فوق المدافع، ملي كدير يديك فوق المدافع خطا اصاحبي. البيت اللي ماركا بن شرقي خطا كبير، مدافع خطا. وجوج بيلانتيات كنت تعطى البيلانتي الاول، البيلانتي ضربات عاد ما مشيش للفار، وكان اللي في الفار حتى اللي في الفار جزائري ما حاملش المغرب. هذا هو المشكله في الفار، باش ما يعيط على الحكم يشوف. شوفوا المقابله ديال الرجاء مع الزمالك، شوفوا المقابله ديال الحسني مع بركان، جوج بيلانتيات تيعيط للفار، جوج بيلانتيات وما فيهمش بيلانتي الثاني ما فيهش، وكان تيعيط للفار لان رئيس الجامعه كاين تما تيدافع على فرقته، ما كيدافعش على الفرق الوطني. ما كيكذب عليكم ويبقى يدير لنا داك التمثيل وبدا يدير لنا داك، راه ما كان. راه عجبوني الراجل نهار دارو، نهار خداو كيديروا ليه تسليمه عاديه، تسليمه بحال ما حاملينوش، فهمتي. فريق الرجاء وفريق الوداد والفرق المغربيه مستهدفه من رئيس الجامعه. انا كنطلب حتى الحسنيه تقادير ترفع الحسنيه، تظلمات البارح والله، حتى تظلمات جوج بيلانتي تاع عباد الله، ماشي بيلانتي كاع الثاني، ماشي بيلانتي، تظلمات الحسنيه. علاش كيمشيو للفار؟ علاش الحسنيه كيمشيو للفار؟ مشاو شي 5 د المرات والراجل ما مشاوش للفار، اللي باين هذاك الشيء باين، البيلانتيات باينين. على الاقل هذاك الجزائري هذاك الله يعن باباه الكلب اللي كان تما في الفار يعيط للحاكم، وذاك الحاكم داير بحال الاصنم، قال لك احسن حاكم كاميروني. الكحل انا ما كنحملهمش وهما ما كيحمل، وزايد هاد الكحل خليهم عليك منه. ولكن رئيس الجامعه ما كيدافعش على المغاربه، ما كيدافعش على المغاربه عباد الله. انا كنقولها لكم من هنا وتنزيد نقول لكم، ما كيدافعش على المغاربه، راه كيدافع على فرقته هذا تبارك. وهذا كيتمنى اللي غادي يعز الزمالك جوج مرات، انتخابات جايه ان شاء الله، الشعب الرجاوي وكاين الناس اللي غيمشيو ضدك وغيمشيو ضدك انت نصاب، كنتي نصاب في سويسرا وعرفنا التاريخ ديالك وحنا عارفين التاريخ ديالك، وغنقول التاريخ ديالك نزيد نقولوا. انت كنتي في سويسرا وبا كان عندهم هنايا كنتو تنصبوا على الاراضي وداك الشيء، وجيتي للمحمديه وبغيتي دير تبييض الاموال. باش تبييض الاموال دخل كرة القدم شوف محمد، علاش ما دخلتيش شحال هذه المحمديه؟ شحال هي في الدوزيام ديال في 20 عام ولا 30 عام هي في الدوزيام ديفيزيون في الهوات، هي الاتحاد المحمد. علاش عزلتي الشباب المحمديه وما عزلتيش الاتحاد المحمد؟ كنتي فيك الخير غدير فيهم بجوج، غديرهم غدير كنتي ولد الخير، غدير رئيس مكتب مديري الاتحاد المحمديه، شوف محمد دير رئيسنا ورئيسنا. ولكن كتوجد انتخابات، وانتخابات الشعب المغربي هذا العام الشعب المغربي ما كانش انتخابات قليله غتكون، ولكن غيكونوا الناس اللي ضد، اللي غيصوتوا على الناس اللي غيستحقوا، فهمتيني. وهذاك القجع حتى هو باغي يدخل الانتخابات، وعنده قضيه في بركان، الناس ديال بركان كيدخلوا الانتخابات. وهذه القضيه هذه عندك تشوفوا هاد التوني تقول ديال بركان، لا هولندا خاي بييبا ماشي بركان، هذا ديال هولندا، هادو ديال الفروق، هذه شختار ديال شختار اوكرانيا، الدوله اللي عايش فيها انا خاركوف اوكرانيا، الله يعزهم ونصر، كيعرفوا يديروا كل شيء، ما كيحقدوش بيناتهم، ما كيديروش. وكا رئيس الجامعه كيدافع كلشي كيدير هادي. حنا الراجا مسكينه تظلمات مالات وصاحبي. واش انت علاش دابا تيدير القجع؟ حيت لان كاينه الكاف، هذيك الكاف خصها تحيد من مصر بعدا، ما خصهاش تكون كاع في مصر، خصها تكون عرفتي فين؟ في الدول اللي ما فيهمش الكره، بحال دابا سويسرا. شو سويسرا اللي كتبقى اوروبيين واعر، واخا تكون فرنسا اوروبيين كيديروا، ولكن هاد الكحله دول ما كنحملهمش، تعطيه من تحت طابلي صاحبي. والحاكم بحال الزازون العاب كيحسن الحكم في افريقيا باش وباش تعرف داك القجع ما كيدافعش على الفروق المغربيه، ما كيدافعش. بن بركان البارح عرفت انا علاش انا نط بن بركان، وتا عادل الوداد راه في كندا تصنتوا الفيديوهات ديالو، الله مسكين الله حتى هو حقد على هاد الناس، لان عرفهم كيديروا ما كيحملوش الكره المغربيه، سورتو الوداد والرجاء كيحاربوا البال الحسنيه. انا كنطلب من المكتب الرئيسي والجمهور الحسنيه تقادير ينوض من هذه. راه الباحث ظلمته، راه الباح القجع راه باغي ياخذ بلاص نائب الرئيس، باغي باش يصوتوا عليه المصريين، كلشي غيدوزوا للمصريين، غياخذوا الكوبات باش عرفتي علاش؟ باش وهو غيخلي غدوز بيريماد، وغيخلي ديك البيريماد هي ديال الاتحاد الافريقي، وعقلينا قلتها لكم غيخلي لها الماتش باش ياخذ منصب هو في اما ياخذ رئيس الكاف ولا النائب ولا شي تيضربوا على المناصب. القجع تيضرب على المناصب والكاف، ما كيدافعش على الكره الوطنيه. هذاك الشيء ديال البروتوكول حيت داخل المغرب راه كيدير ديك البروتوكول، ديك التواشي، ويهضر ديك الهضره ديال التواشي. حنا ما عندناش ما داك الشيء. اضعف رئيس واخا شي واحد يقول على خدمه، كاين حيت كاين الصحافه مريقيه، الصحافه في المغرب 60% مريقيه. واش عمري الصحافه، شوفوا الصحافه المصريه كتهضر على الاهلي والترجي بيناتهم ما كيديروش، ولكن ملي تيخرجوا على برا كيهضروا الصحافه المصريه. حنا لا، حنا ما كنهضروش، ما كندافعوش الا شي 3 الصحافه ولا 4 هما اللي كيدافعوا على الكره الوطنيه، اما الاخرين كلهم تيشجعوا الزمالك، وديك القناه الالكترونيه كتشجع الزمالك كدير.
وانا كنتمنى هذا كيتمنى، اقسم بالله العظيم هذا كيتمنى. انا نقولها لك من هنا، انت غير نصاب، فلوسك حرام ومشيتي تبيض اموال وبغيتي تدخل انتخابات، وانا غنشوهك في الانتخابات اللي جايه، في اي فيديو غنشوهك مزيان وغنحاربك، ولكن حيت في هذيك البلاد ما فيهاش القانون مزيان. كنتي هنا في اوكرانيا رفع لك قضيه انا هنايا، اقسم بالله العظيم ترفع لك قضيه عند رئيس الحكومه، عند رئيس الدوله زيلينسكي ولا العمده ديال هنايا. انا هضرت مع التصويره وهضرت مع العمده ديال هنا، عرفتي العمده ديال هنا، العمده ديال خاركوف. صحابك الناس تيقال تما تعطيهم تحت الدف، ولا هنا ما كاين تحت الدف لا والو. انا باش نعرف وغادي تيدير غادي مبنت اصاحبي داك الرئيس ديال 88 بحال شي مبليته بحال شي شيخه، نمشي ندير الزمالك سير الكلب الاخر، سير عمرك عرفتي شي كره بغيتي تبيض الاموال اللي جاي يبيض الاموال في المغرب، حيت ما كاينش لا كاين لا مراقبه لا والو. شو جا بيض سير ياك عندك جنسيه سويسريه وبيض في سويسرا، كنتي بيض في سويسرا والله تيبيضوك بالله، يبيضوك البيض البلدي. وهذاك القجع هذاك اقسم بالله العظيم مصالح ديالو كيضربوا مصالح ديال البركان، اقسم بالله العظيم. كتشوفوا البيلانتي هذا العام 70 تقريبا 35 بيلانتي اللي تعطات للبركان هذا العام، 35 بيلانتي ضربه جزاء اصاحبي. بركان جا الثالثه غير بيلانتيات 35 بيلانتي. تيمشيو للفار، الرجاء والوداد ما كيمشيوش للفار، سيرتو خوتر الرجاء. ولكن في كاس افريقيا الرجاء والوداد كان هو واعر القجع العام اللي فات قصامه اللي تقول للوداد مشى لها الكاس هكاك، الفار ما خدموش، كان هو واعر قوي حيت باغي ياخذ منصب اصاحبي. راه كنقولها لكم انا باش يصوتوا عليه التوانسه والمصريين، راه واخد منصب هو في الكاف وباغي ياخذ اما رئيس باش يصوتوا عليه الاخرين، تيعطي لهذا ويعطي لهذا، فهمتي؟ دابا ضد المغرب، اما يعطى العام في التوانسه وهذا ما عطى المصريين باش يصوتوا عليه، وقيل العام الجاي ما يبقاش هذاك يولي هو رئيس الكاف. وانا قلتها لكم وعقلوا فيها، راه ما كيدافعش على الكره الوطنيه ديك القجع، راه هاد الناس هادو نصابه وما كاينش اللي غيحاكم في البلاد. نقولها لكم هنا بلاد مرونه، وانا كنحب الرجاء وكنحب الفرق الوطنيه اللي تظلمات بحال الحسنيه البارح، تظلمات حشومه عليهم. الناس ديال سوس ناس طيبين، علاش انت يا رئيس الجامعه علاش ما خصكش كاع؟ وهذا الشيء هذا خصو يتحيد من المغرب، خصو يكون رئيس اتحاد كره القدم غير منتمي يديروا صح، يديروا الملك هو اللي يدير، وغير منتمي للفروق، فهمتيني؟ ما الاخر كيضربوا على الكاف، هذا القجع راه كيضرب على الكاف باش ياخذ رئيس الاتحاد الافريقي. غنقولها لكم انايا، انا كنقولها لكم وغتشوفوا، وانايا غنحاربكم من هنا القناه هذه، لان هذا الشيء البارح بان وتعادل الودادي راه الفيديو ديالو غتصنتوا ليه وغتشوفوا الحقيقه ديال هذا الشيء هذا اللي كيدار في المغرب. الناس ما كيدافعوش على المغرب والرجاء صاحبي وكاع العالم، وانا الناس اوكرانيين اقسم بالله العظيم قال لك واش هذا البيلانتيات هذا. تفرجوا معايا الناس اوكرانيين قال لك ويلي كيفاش الحكام وانتم بلادكم ورئيس، وقلت لهم راه الرئيس راه هو النائب ديال الكاف، ويلي قال لك هذا خوايض، وحق الله الاوكراني قال لي هذا رئيس الجامعه ديالكم خوايض. تصور